دار دوب منير بعد الخطا اللي ارتكبه على دريوش. وجمهور ملعب احمد زبانه. مصطفى بالحراس تصور في المجرجات من اروع ما نشاهد. هادو انصار الشبيبة في الجهة اللي رانا فيها، وانصار المولوديه في الجهة المقابلة.